ننفي قدامكم قدام التوانسة الكلام اللي جاء على لسان الاستاذ من انه ثم ميليشيات لحركة النهضة وقاعدة تكرر فيها بعض اطراف وبدون اي تحري، وانما تتلقفها. اسمي شكري فتح الله، معناتها كان بعد ما ريتونيش راهم شالوني، راني معلق في الواحد في ال septième ولا غير ni plus ni moins، فات الحكاية يا خويا. شكري، معناها الحكاية الكل انكم جيتوا هنا تعبروا بطريقة سلميه. وباش ندافعوا على علم تونس خويا، ها بكتابي وكراستي انا، OK، بكتابي وكراستي وجينا ندافعوا على علم تونس. معناها الحكاية OK، فهمتني؟ سلاحي صوتي انا، لا اكثر ولا اقل. اللي قطعوا واحد فرنساوي عاملين حكاية وشهرين. حبوا تدخلوا البلاد في عيد يا تجمعي يا خامس يا خامس، وانتم داخلين فيه داخلين فيه. عقلك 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 ريت عقلك. اسمي شكري فتح الله، اصبر عليا ولا نصبر ننفي قدامكم قدام التوانسة الكلام اللي جاء على لسان الاستاذ من انه ثم ميليشيات لحركة النهضة وقاعدة تكرر فيها بعض اطراف وبدون اي تحري، وانما تتلقفها.